بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل في قناتكم قناة Actu Sport. اليوم الحمد لله النادي الافريقي انتصر بالقدر الادنى المطلوب 1-0 مع الاولمبي الباجي. اليوم النادي الافريقي في المرتبة الثانية وحاليا في المرتبة الاولى، معناها مؤقتا في انتظار الماتش تاع l'Espérance وبنجردان. donc النادي الافريقي حاليا معني بالبطولة، معني بالمعمعة تاع البطولة، ولكن اذا تحب تربح البطولة يلزمك تدعم الفريق نتاعك في الميركاتو هذا اللي جاي. يلزم جوارات اخرين معناها باش يعاونوا الموجودين في ال Club Africain. يلزم تشوف حد في بلاصة حمزة الخضراوي اللي باللي يعمل، باللي يغلط، باللي يضيع كور، باللي ما يعرفش يعمل finition تاع الهجمه، باللي بيعطي passe غلط، باللي يعمل ديما بلاصته معناها مرسم في التشكيلة الاساسيه. كيف كيف ايت مالك، صحيح راجع من اصابه وصحيح معناها تقوى على بدنه ورجع معناها بعد الاصابة اللي عنده، ولكن ديما يعمل في الزايد، ديما يضيع فرص سهله، ديما يعمل في حاجات معناها اللي تخلي الجمهور على اعصابه وتخلي الجمهور معناها ما يرتاحش بالربح. كنا نجم نربحوها باجة في الشوط الاول 2-3 facilement، والشوط الثاني ترتح معناها الجوارات نتاعك وتبدل style تاع اللعب نتاعك وتجري الماتش نتاعك وتخرج معناها منتصر بثلاثة نقاط، معناها بثلاثة أهداف، زوز أهداف، معناها تلعب بسهولة. لكن الأغلاط نتاع الملاعبية ولا ال manque نتاع ال réussite في تسجيل الاهداف يخليك معناها تلعب على اعصابك. والحمد لله انه كان عندنا الصادق محمود المنقذ الفريق كي تتسكر اللعبة وكي المهاجمين معناها ما تكونش عندهم الحلول باش يسجلوا الاهداف، يكون موجود صادق محمود بلمسه فنيه. تشوف الكره معناها راجعه من retrait كيفاش معناها شوطه معناها ما يعرف سرها كان صادق محمود. لاعب ممتاز ما شاء الله عليه، لاعب عنده برشا امكانيات. ان شاء الله الكابيلو نتاع ال Club Africain سي فوزي البنزرتي يعرف يستغل اللاعب هذا. ولكن ان نلاحظوا فيه ان سي فوزي معناها كي تكون اللعبة معناها مريقله، تكون رابحه واحد شيء، تكون مسيطر كل شيء، لا يعمل تغييرات عجيبة غريبه. علاش؟ الله اعلم. يخرج لك صادق محمود ويخرج لك معناها شو اسمه السيد خان، ويخرج يقلب لك اللعبه، يدخلها بعضها اللعبه. alors انت معناها كنت مسيطر وكنت معناها مشد وسط الميدان، ترجع عليك باجة في اخر الشوط الثاني وكانت نجمه حتى امكانية انها تعدل، يخليك معناها عايش على اعصابك، que ce soit الملاعبيه، que ce soit الفلسفة نتاع المدرب. donc باجة تعرفوا الناس كلها معناها ربحتها مرسى ب6 او 7 اهداف، ولا ما نذكرش نتيجة عريضة حصيلوا ممكن حتى 7 اهداف ولا نسيت ال résultat، ولكن خسرت مع المرسى، خسرت مع الناس كل باجة. النادي الافريقي جمعية تكون متواضعه، تكون مع كامل احترام الباجة وجماهير باجة، لكن جمعية تكون متواضعة تطمعها فيك وتخليها معناها تطمع في الماتش وتعمل معك nul وتسكر لك معناها اللعب اللي كنت تربحها الجمعية هذه في الشوط الاول. كنت معناها تسكر الماتش من الشوط الاول، تربحها 2 بلاش. لو كان معناها سي الخضراوي كان معناها اكثر معناها مركز ونقص من الفرفشه نتاعه ونقص من يدخل بعض ومش فاهم روحه السيد. والله لا فهمته شنو المشكلة نتاعه، نفسية بدنيه، لا فهمته. malgré ça سي فوزي بنزرتي يلزم يفرض علينا سي حمزة الخضراوي، يلزم يلعب هنا يا خويا. بالنسبة message لادارة النادي الافريقي، اذا تحب تواصل في المعمعة تاع البطولة وتحب تطمع في البطولة وتحب تهز البطوله، خويا بدلنا خويا الجوارات وجيب جوارات اخرين وهون الفلوس. من الاخر شوف لنا خويا شكون في بلاصة حمزة ماينا. يا خويا حمزة الخضراوي ماينا، صبرنا عليك عام اثنين، راك كثرت يا صحيبي، راك كثرت يا معلم، راك من اللي جبناك من ستاد شوف معناها les statistiques نتاعك يا معلم، مركز زوج اهداف ولا 3 اهداف وعامل deux ولا ثلاثة يمكن max معناها assists، ما عنديش الارقام صحاح، ولكن راهو مستواك رديء ومردود ضعيف وضعيف جدا يا سي حمزة الخضراوي. برا خويا شوف اي حكايه، شوف معد بدني، شوف معد ذهني، شوف اي حكايه، ماكش عادي يا صحيبي. صبرنا عليك راك ما جمهور مع malgré ça سي فوزي لازم يلعب هنا سي حمزة الخضراوي، يلزم سي حمزة الخضراوي مرسم في التشكيلة الاساسيه. شنو هو السر؟ الله اعلم. سي فوزي بنزرتي، سي ايت مالك يبدا يتمعجن ويدور ويضيع في الكورة ويخلي الجمهور على اعصابه، يلعب سي ايت مالك ومن بعد يحكي لك والله جبنا 3 points. يا 3 points تجيبها facilement مع باجة. باجة راهي دري صغار تلعب، ملاعبيه شباب شبان يلعبوا، تربحها facilement وتسكر ماتشوك من الشوط الاول سي تهنى عليه وتبدل الشوط الثاني وتلعب facilement ومعناها تلعب لعبك ساهل. لا. يلزم تربحها 1-0 الشوط الاول وتمرجها اللعبه، تمرج الباسات. وك الزعلوني، وك الزعلوني، لا اله الا الله. ما فهمتوش اللاعب هذا وقتاش باش يتحسن، وقتاش باش ينقص الفرفشه نتاعو، وقتاش باش يعرف يعمل centrage صحيح. ما فهمتش، عنده 4-5 سنين في ال senior. لا اله الا الله. شكرناه والزعلوني هو باش يطلع وهو يحمل امال جماهير النادي الافريقي ومستقبل تونس من الجهة اليمنى. شيء، لا مشى لا مع l'équipe nationale، لا عمل حتى شيء. فعفع هكاكا، انسان فارغ يطبطب، فرفاش داخل بعضه. برشا برشا تغييرات لازمه في التشكيلة الاساسيه، برشا بوستوات ناقصين في النادي الافريقي. ان شاء الله في الميركاتو هذه الادارة تشوف لنا حل، تشوف تنفستي خويا ترى فلوس، تجيب لنا جوارات يكونوا معناها calibre باهي. ما يا اخوي ما حاجتناش بجوارات ب 20 مليار، شوف لنا joueur اقوى شوي من الجوارات اللي عندك، لان البطولة للامانة راهي سهله. راهي شوف l'Étoile كيفاش تدخل بعضها، سيسي ترجع تو بشوي بشوي. استاد تشوف تربح بثلاثة مع مستقبل قابس. l'Espérance ما نتصورش كان باش تعمل حكاية معناها مع بنقردان، ولا بنقردان باش تربح l'Espérance. donc 3 points l'Espérance. حاليا ال Club Africain في المرتبة الثانية بعد l'Espérance، لانها facilement باش تربح بنقردان حسب رايي. ما مش قوية بنقردان بطبيعتها، معناها مرة تربح، مرة تعادل، مرة تخسر. ماشي l'équipe stable باش تعمل حاجة مع l'Espérance. و l'Espérance surtout بعد العثر امس مع الملعب المالي ما تصورش باش تسلم معناها في ماتش بن قردان. donc عندك شهرين تاع تحضير توا بالنسبة للنادي الافريقي. ان شاء الله المدرب يفيق، وان شاء الله يجيبونا جوارات اللي ينجموا يسكروا الوسط ونجموا يجسموا الفرص اللي في الناحية الهجوميه. لاحظت شوات ظهر تعب السيد من البلاصة تاع l'équipe nationale، ظهر ذاب، ضيع برشا فرص، لكن ما تلومش عليه السيد، كان هازك معناها تقريبا مرحلة الذهاب كلها كان معناها هازك ويلعب على l'équipe nationale، وشفت ال déplacement وكل شيء، لا لوم عليه. شوف لنا يا خويا اذا ماكش مقتنع بالمهاجمين اللي جبتهم، que ce soit من جربه، من اهل جربه ومتاع سيدي بوزيد هذا، شوف لنا يا خويا attaquant مع فراس الشوات، شوف لنا زيد arrière droit مع سي حمزة شو اسمه سي الزعلوني. ما نعرفش علاش النادي الافريقي ما زلنا شدين الصحيح، مصرين في ملاعبيه ما عملت حتى اضافه، que ce soit الخضراوي، que ce soit الزعلوني، que ce soit ايت مالك، que ce soit الناس معناها تخلف الجمهور على اعصابها. ان شاء الله تصير انتدابات وتدعم المراكز اللي عندنا فيهم مشاكل، que ce soit الهجوم، que ce soit وسط الميدان، que ce soit ايضا les deux couloirs. تعرف حسام بن علي مش موجود، الاصابه، وان شاء الله يرجع في اسرع وقت، يعني هذاك نجم يعاوننا دفاعيا وهجوميا. ان شاء الله القادم افضل بالنسبة للنادي الافريقي، وان شاء الله فوزي بنزرتي ينقص من الفلسفة نتاعو وينقص معناها من التغييرات الغريبة اللي مش مفهومه. الحمد لله ثلاثة نقاط تخلينا معنيين بالبطوله، تخلينا في المعمعة على البطوله، ولكن اذا تحب توصل للاخر وتاخذ تحصل على البطولة وترجع ل l'Afrique، سواء في ال Champions League ان شاء الله يا ربي، donc لازمك تدعيمات جديدة في الميركاتو هذا. وان شاء الله الادارة النادي الافريقي تقوم بالتدعيمات باش تصلح ان شاء الله الحالة او الوضعية تاع ال Club Africain ونجسم الفرص، وما عادش معناها جمعيات متوسطه اللي تخليك في difficulté كما هكا، تخليك في مشاكل. donc ان شاء الله القادم افضل النادي الافريقي، وديما forza CA، وبارك الله فيكم والسلام عليكم.